إنه المحيط الأطلسي، وبالضبط على بعد 100 كيلومتر من السواحل الجنوبية للمغرب، وحوالي 500 كيلومتر جنوب جزيرة إيليرو، أصغر جزر أرخبيل الخالدات التابعة لإسبانيا. إنكم اليوم في جبل تروبيك، فما قصة هذا الجبل؟ إنه بركان خامد منذ أزيد من 100 مليون سنة، يعود تكوينه للعصر الطباشيري. إنه واحد من سلسلة براكين النقطة الساخنة لشمال شرق الأطلسي، التي كونت أيضا أرخبيل الخالدات وأرخبيل ماديرا. يظهر هذا النوع من البراكين في بعض الأماكن بالضبط بسبب وجود ارتفاع غير عادي في درجة حرارة بقعة في الغلاف الأرضي، إذ تخرج العناصر المشكلة للرداء العلوي للأرض على شكل حمم بركانية تتعرض للذوبان، مشكلة مخروطا بركانيا على شكل جبل أو جزيرة. كنا قد خصصنا حلقة مفصلة عن البراكين بالمغرب، سيظهر لكم رابطها في البطاقة أعلى الشاشة، يمكنكم العودة لمشاهدتها. إن هذه الحمم التي تخرج من باطن الأرض غنية بالصخور المنصهرة والمعادن، وهو ما تم رصده على عمق 1000 متر تحت سطح البحر قبالة السواحل المغربية من طرف بعثة جيولوجية مشتركة إسبانية وبريطانية عام 2017 خلال عملية المسح الجيولوجي، حيث تمكنت هذه البعثة من اكتشاف جبل بركاني كان ناشطا قبل أزيد من 119 مليون عام، أطلق عليه اسم تروبيك أو الجبل المداري. فقد أكدت الدراسات أن تروبيك غني بالمعادن المهمة، إذ يحتوي على 10% من الاحتياطي العالمي من التيلوريوم المستعمل في صناعة ألواح الطاقة الشمسية والإلكترونيات، إلى جانب الكوبالت المستخدم في صناعة السيارات والصناعات العسكرية، وذلك حسب صحيفة إنديبندنت العربية في نسختها الإلكترونية. إذ أكدت نفس الصحيفة على أن تركيز معادن جبل تروبيك أكبر 50,000 مرة من أي موقع أرضي آخر، وتتحدث التقديرات الأولية عن مخزون أكثر من 10% من الاحتياطي العالمي من التيروليوم، وأكثر من 54 مرة مما تملكه كل دول العالم من الكوبالت. وكشفت الدراسات بخصوص الجبل النفيس عن أرقام تقريبية لكميات المعادن التي يزخر بها. يأتي في مقدمتها الكوبالت بكميات تناهز 7.1 كيلوغرام عن كل متر مكعب، ثم الباريوم بنحو 5.6 كيلوغرام، والفاناديوم ب 3.6 كيلوغرام، وكذلك النيكل ب 2.9 كيلوغرام، والرصاص بحوالي 2.1 كيلوغرام عن كل متر مكعب. حسب دراسة أجراها معهد علوم المحيطات والمعهد الهيدروغرافي للبحرية الإسبانية، والتي نشرها موقع بيترومين في 24 نوفمبر من عام 2021، فإن هذا الجبل يسمى تروبيك ويحتوي على معادن نفيسة مثل الكوبالت والتيروليوم، تستخدم في صناعات الإلكترونيات المعقدة وفي صناعة الألواح الشمسية. وقد دارت الدراسات مخزون جبل تروبيك من التيروليوم بنحو 10% من الاحتياطي العالمي، فيما أكدت نفس الدراسات أن مخزون الكوبالت وحده يكفي لصناعة 270 مليون سيارة كهربائية، أي ما يشكل 54 ضعفا من مجموع ما يتوفر لدول العالم مجتمعة من هذه السيارة في يومنا الحالي. عندما نتحدث عن المعادن الموجودة الظاهرة على الأرض، فإننا نتحدث عن تلك الموجودة في القشرة الأرضية، وهي الجزء الوحيد من الأرض المفتوح فعليا أمامنا لاستكشافه. القشرة الأرضية طبقات رقيقة يصل سمكها في المتوسط إلى 100 كيلومتر، تقع تحتها طبقة الوشاح أو الرداء، ثم النواة العليا وهي سائلة، وأخيرا النواة الصلبة. وفي كل طبقة مجموعة من المعادن، منها ما تصلنا عبر تدفقات البراكين كالمعادن الموجودة بالقشرة الأرضية والرداء العلوي للأرض، لكن بتركيزات مختلفة حسب المواضع. ويبدو أن تركيز المعادن التي وصلتنا من رداء الأرض بموضع جبل تروبيك أكبر بكثير من غيره، مما يجعله كنز جيولوجي نادر وسط المحيط. نتمنى أن تكونوا قد تعرفتم على أحد أسرار بحار المغرب، فالخيرات التي تأتي من البحار والمحيطات
تضاهي وتفوق في بعض الأحيان ما يوجد في البر، فسواحل المغرب جزء لا يتجزأ من برها وامتدادها القاري. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بهذه الحلقة وهذا الشرح العلمي المبسط، لنستفيد جميعا ونفيد باقي المتابعين بمعلومات جديدة حول بلدهم المغرب. لا تنسوا مشاركة الحلقة مع أصدقائكم ومعارفكم، ومشاركتنا أيضا آراءكم واقتراحاتكم في التعليقات.